السلام عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده بقى عايزاكي تسمعيني كده وكلك يعني اذان صاغية. النهارده فيديو النهارده جميل جدا. هقولك كده على خطوات هتعمليها وعادات كده هتعمليها في يومك، هيخلي يومك كله يعني هيبقى عندك روتين يومي ديني. يعني مش يعني هتحسي ان يومك كله فيه بركة وفيه رزق وفيه طاقة كده إيجابية. فخليكي كده معايا واسمعي معايا الخطوات وحاولي كده تسمعي واحدة واحدة كده. ولو عرفتي كده تسجلي، سجلي الكلام اللي أنا هقوله لك علشان تعمليه خطوة خطوة في حياتنا اليومية. يعني ساعات صغيرة لكن أثرها عند الله عظيم. فالنهاردة هشارك معاكم 5 عادات دينية بسيطة، لو احنا التزمنا بيها هنغير حياتنا للأحسن، وهنفتح يعني ربنا سبحانه وتعالى هيفتح لنا أبواب الخير والرزق. تعالوا كده معايا وهقول لكم كده على أول عادة. أول عادة وخليها ملازمة معاكي دايما، وهي الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. كتري من الصلاة على النبي، يعني خلي كده دايما لسانك رطب كده وبذكر الله ان انت وبالصلاة على النبي، ان انت دايما على طول حتى لو انت حسيتي ان هي تقيلة عليكي لا. يعني في الاول ممكن لو انت ما بتصليش على النبي كتير عليه افضل الصلاة والسلام، هتحسي ان هي هتبقى تقيلة عليكي او ممكن تنسى او ممكن حاجة تشغلك. بس جهدي نفسك وحاولي برضو ان انا لا انا هعمل ورد. انا هصلي على النبي مثلا بعد الفجر هقعد كده وهعمل ورد بعد الفجر. انا هصلي على النبي مثلا 10 مرات بعد كل صلاة. فخليه ورد ليكي، ودي اول عادة احنا هنتمسك بيها وهنعملها في يوم. من الحاجات اللي تشجعني ان النبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث ليه: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10. تخيلي بقى ثوابك بيتضاعف 10 مرات بكلمة بسيطة. يعني كل مرة بتقولي فيها اللهم صل على نبينا محمد، ربنا سبحانه وتعالى بيرفعك 10 درجات، وبيصلي عليكي ملائكته بالكلمة البسيطة اللي انت هتقوليها. لكن هي هتبقى نور في حياتك. يعني شفت ازاي؟ طيب تعالي بقى نقول كده تاني عادة عندنا أو تاني عبادة هنعملها في يومنا، وهي الاستغفار. العادة التانية هي الاستغفار. ربنا قال في القرآن: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. يبقى الاستغفار مش بس مغفرة، ده كمان رزق. هو يمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهار. يبقى أكيد الاستغفار لو أنا استمريت عليه هيجلب لي رزق وخير. يبقى إيه؟ أنا ألزم الاستغفار يعني أكسر كده من الاستغفار في يومي. تعالي بقى أقولك على العادة التالتة، والعادة التالتة هي قراءة القرآن. هقرأ القرآن حتى لو آية واحدة كل يوم، بس اوعي تهجري القرآن لأن القرآن عزيز. يعني سبحان الله، لو انت كل يوم كده يعني عاهدت نفسك ان انا خلاص انا هبدأ مثلا هقرأ، وعلشان ايه؟ ان يبقى لي ورد كده كل يوم. هقرأ مثلا هبتدي من جزء عامة مثلا، فهقرأ سورة معينة، هعرف السورة ديت بتتكلم عن ايه. هتدبر الآية دي هعرف، او مثلا زي ما قلت لك كده في الأول، لو آية واحدة والآية الواحدة ديت اعرفيها كويس قوي واعرفيها هي بتتكلم عن ايه. والحاجة الجميلة بقى اللي انت تعمليها ان انت يعني ايه تعملي بالآية، يعني تدبري الآية، اعرفي ربنا سبحانه وتعالى بيقولك ايه في الآية واعملي بيها. خليكي كده زي الصحابة أيام الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، لما كانوا بيعرفوا الآيات وبيفهموها وبيعملوا بيها. مش اللي هو أنا بقرأ كده وبعدي الآيات وخلاص، أهو عدد آيات بقرأها و ومعرفش مثلا أنا مطلوب مني إيه أو كده. لأ، أنا باجي عند الاجتناب كده، أوامر ربنا قال لي عليها اجتنب الأمر ده، خلاص هاجتنب الأمر ده.
أمرني بحاجة معينة يبقى هعمل الأمر ده. هو ده حال القرآن. يعني ده هيبقى حالك مع القرآن، إن أنت تعملي بكلام ربنا، العمل بالقرآن. صدقيني هتحسي إن القرآن له لذة تانية خالص، يعني مش زي ما أنت كنت بتقرأيه قبل كده، اللي هو أنا بقرأ وبعدي وخلاص. أنا بحاول، في ناس مثلا إيه، أنا عايزة أختم القرآن، باختمه مثلا في الشهر مرتين، أو باختمه مثلا على قد ما كل واحد إيه بيقدر. فاللي هو يعني إيه يعني إيه، هو أنا عايزة أقرأ، عايزة أختم، عايزة كده، لكن المفهوم الصحيح من القرآن أنا ما عملتوش. فالمفهوم الصحيح من القرآن إن أنا أقرأ القرآن وأعمل بيه. طولت معاكم في النقطة دي شوية، بس هي مهمة جدا. علشان لو انت قرأت القرآن وعملت بيه، لو كل يوم اتعرفت على ايه وعملت بيها، صدقيني هتلاقي حالك اتغير من حال إلى حال تاني خالص يعني. واعملي بيها وإن شاء الله. وكده، وابقي اكتبي لي يعني في التعليقات حسيتي بإيه كده قبل ما تعملي بالآيات وبعد ما عملتي بيها. تمام. آه فنيجي بقى نشوف سبحان الله، يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال لنا إيه بقى؟ قال لنا اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. يعني القرآن هيأتي شفيع لأصحابه اللي هم بيقرأوا. تخيلي بقى كلمة واحدة من كتاب ربنا ممكن تشفع لك يوم القيامة. شوفي بقى قد إيه. تعالي بقى نتكلم عن العادة الرابعة، وهي الدعاء. ويا ريت بقى لما أجي أدعي في أوقات فيها استجابة للدعاء. طب إيه هي الأوقات دي؟ عندك وقت السحر، وقبل الفجر، وطبعا في السجود، وبين بين الصلاة، يعني بين الأذان والإقامة. كل دي أوقات فيها استجابة دعاء. فإحنا بنكون ساعتها بقى متوضيين وطبعا مستعدين كده للصلاة وللدعاء. يبقى العادة الرابعة إن أنا أدعي ربنا سبحانه وتعالى. وطبعا احنا عارفين ان في اللحظة اللي هي قبل الفجر دي، في اللحظة ديت بينزل ربنا سبحانه وتعالى للسماء الدنيا. وطبعا زي ما انتوا عارفين بيقول هل من سائل فأعطيه، هل من مستغفر فأغفر له. فدي لحظة يعني عظيمة محدش يضيعها. والنبي صلى الله عليه وسلم قال أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثروا الدعاء. يعني كتروا بقى من الدعاء في لحظة سجودك دي. ما تضيعهاش لأن هي فرصة كبيرة. ويعني الدعاء ده حاجة عظيمة جدا. لعل يكون انت مثلا عندك مشكلة أو عندك طلب معين أو كده، فربنا سبحانه وتعالى يستجيب لدعائك. تعالوا بقى نشوف أو نسمع مع بعض العادة الخامسة. العادة الخامسة وهي الصدقة. يعني صدقة بسيطة كده كل يوم كده، يعني تطلعيها حتى لو جنيه واحد. النبي صلى الله عليه وسلم وصانا بالصدقة وقال اتقوا النار ولو بشق تمرة. يعني حتى أقل شيء يعني ممكن يكون سبب في نجاتك، وممكن يكون سبب في إن ربنا سبحانه وتعالى يحفظك من البلاء ويضاعف لك الرزق. ودول كانوا الخمس عادات اللي احنا هنعمل بهم إن شاء الله كده في يومنا. دي 5 عادات دينية بسيطة لكن عظيمة جدا. اعملوا كده بيها من النهاردة وشوفوا الفرق في حياتكم. هتحسوا براحة نفسية وبركة في الرزق وبركة في العمر، وهتحس بطمأنينة في قلبك. وقوليلي بقى في التعليقات ايه اكتر عادة التزمت بيها. وما تنسوش طبعا تعملوا لايك وشير عشان غيركم يستفيد، وتشتركوا كده في القناة وتفعلوا يعني زر الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. أشوفكم على خير فيديو جديد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.